في ستات تملي تقولك انا معرفش ليه كل ما بطلب طلب من جوزي بيرفض. اقول له انا نفسي اجيب كذا يقولي لا. طب ايه رأيك لو خرجنا ورحنا المكان الفلاني؟ يقول لها لا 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 لا، ماليش مزاج. طب انا عايزه اروح عند امي وحشاني، يقول لها لا لا مش النهارده، مش فاضيين. مش عارفه ليه تملي بيعاندني ويقول لي لا. معرفش ليه تملي يعكنن عليا ويرفض اللي انا نفسي اعمله. الست دي ما قالتش لنفسها مره كده هو ليه تملي يرفض طلباتي؟ ما قعدتش مع نفسها ولا مرة علشان خاطر تفكر كده هو ليه بيرفض طلباتي؟ طب ما يمكن انا فعلا بطلبها بشكل مش صح او في وقت غير مناسب. لو انت من الستات اللي بتطلب اللي هي عايزاه في وقت غير مناسب وبطريقة فيها ندية، لازم تعرفي انه لازم هيجاوبك بالطريقة دي. لكن انت بقى لو من نوع تاني من الستات اللي هي بتعرف امتى جوزها مزاجه كده رايق، تعرف جوزها دلوقتي لو انا طلبت منه حاجة هيوافق، لا بالعكس كمان، ده يمكن يوصلني بنفسه عند ماما، او يقوم دلوقتي حالا يديني الفلوس اللي انا نفسي اشتري بيها كذا او اجدد بيها كذا في البيت. الست اللي بتعمل ده بتبقى ست ذكية جدا، عارفة اماكن واوقات ضعف جوزها واماكن واوقات قوة جوزها. يعني الست اللي هي بتتمسكن كده وهي بتتكلم وتطلب من جوزها، الست دي على طول فايزة، عشان هي بتحسسه كده برجولته، بتحسسه كده ان هو الامر الناهي، هو اللي في ايده يقول لي اه او يقول لي لا. على فكرة ودي حقيقة يعني. اصل الست اللي هتيجي تقول لي لا انا جوزي معلش انا بني ادمه وانسانه وليا حقوق، حبيبتي انت ليكي حقوق وكامل حقوقك انت بتاخديها على فكرة، لكن مجرد خروجك من البيت او حتى ان انت تعملي اي حاجة جديدة في البيت ده مش قرارك لوحدك خالص. واللي فهموكي بقى كتير ان ده من حقك، وهو مش من حقه خالص انه يقولك ما تروحيش عند اهلك، او مش من حقه انه يحرمك من حاجة دلوقتي نفسك تعمليها. دول ناس معلش يعني غاويين كده يعملوا بلبلة، وغاويين كده بس انهم يطلعوا ترند لمجرد ان هم يتشهروا ويتعرفوا وتقولوا بصي اصل دول اللي بيناصروا المرأة، دول اللي مع المرأة ومع حقوق المرأة. لا لا لا، هما لا مع المرأة ولا مع حقوق المرأة ولا تشغلهم المرأة اصلا في اي حاجة. هما كل اللي فارق معاهم ان هما اللي يتعرفوا ويتشهروا، ومش مهم بقى المجتمع ده يندهس يدعك يبوظ اكتر ما هو بايظ وخربان، ده مش فارق معاه. لكن الست اللي فعلا عارفة دينها كويس وعارفة حدودها كويس، هتعرف ان جوزها مش قيم بس عليها بما انفق، وده طبعا كلام الله سبحانه وتعالى، ولكن هو كمان ربنا سبحانه وتعالى عطاه حق انه يقولك اه او لا، انك ما ينفعش تخرجي من بيتك غير وهو موافق. ما ينفعش ابدا انك تطلعي تروحي اي مشوار حتى لو كان عند اهلك، حتى لو كان عند اختك اللي هي جنب منك في العمارة. انا اختي ساكنة في العمارة اللي جنبي، لا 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 ما ينفعش. فجوزك هو من حقه انه يقول اه او يقول لا. انتي هنا بقى اسلوبك انتي، مدى ذكائك انتي كست. ويا ريت يا جماعة نرجع بقى نبقى ستات بجد. يعني الموضوع ده او النقطة دي الواحد نفسه يتكلم فيها كتير قوي، ما يبقاش ابدا مجرد فيديو كده قلناه وعدى وخلاص. لا، الست لازم ترجع تاني ست، لازم تعرف امتى تبقى ست، امتى تبقى كده ليدي في نفسها. واحنا لازم نبقى كده طول الوقت. طبعا الدنيا وضغوط الدنيا والحالة الاقتصادية اللي العالم كله مش مصر بس دلوقتي للأسف بيعاني منها، خلى ان في ستات كتير قوي انها تطلع تشتغل وتدور على شغل. انا معاكي، وطبعا انتي هتقولي لي انا برجع من الشغل تعبانة وي ده موضوع انا عارفة ان هو صعب جدا، ولكن ما تنسيش من جواكي انك ست. تخلعي بقى عباية الست اللي هي الجامدة القوية اللي محدش يقدر يجي عليا دي، مع باب كده عند باب الشقة عند باب بيتك. انتي دخلتي باب البيت خلاص انا ست وزوجة
والراجل اللي جوه ده اللي انا في الاول خالص زمان اخترته عشان انا حبيته، اخترت ان انا اكمل معاه حياتي واجيب منه اولاد عشان انا بحبه، يبقى لازم الراجل ده اسعده. فانا لما هسعده هو كمان هيساعدني. الراجل على فكرة عمره ما هيفكر ابدا انه يجي يساعدك كده من باب للطاق الا في حالة واحدة، الا اذا كان بيخونك، فهو عايز يغطي على المصيبة اللي بيعملها بره، ان هو يغمي عينك كده او يبلفك ان هو لا هو بيحبك ومعاكي طول الوقت ومش شايف غيرك، عشان تبقي عارفة. لكن الراجل اللي هو بقى ماشي زي ما بنقوله كده على الصراط المستقيم، الراجل بطبعه احنا قلنا انه طفل، يعني الطفل مش هيجي يبوسك في خدك الا اذا عملتي له حاجة كويسة، انك فرحتي قلبه، جبتي له لعبة جديدة، عملتي له اكلة بيحبها، قعدتي كده خدتيه في حضنك وقعدتي تطبطبي عليه. هو الطفل كده، الراجل برضو كده. هنرجع تاني ونقول خليكي انتي ذكية، اعرفي ازاي تخلي جوزك يحقق لك كل اللي انتي عايزاه بكلمة حاضر يا حبيبي، انا ما ينفعش اعمل كده من غير ما انت تكون موافق، حاضر يا قلبي انا ما ينفعش اصلا ان انا اقول رأيي ولا كلمتي، وان انا موافقة ان انا اخرج مع اختي واروح معاها حتى لو عند خالتي ازورها التعبانة، الا لما كنت ارجع لك انت حبيبي واشوف هل ده ينفع النهارده او بكره او بعد ولا لا. لازم تبيني له ان انت اي حاجه بتعمليها بترجعي له هو الاول، حتى لو انت على فكره كنت اتفقتي مع اختك وخلاص انتوا اتفقتوا ان احنا رايحين، انت بس حضري نفسك وحضري شوفي احنا لو كنا هناخد حاجه لخالته ولا لا. بس انا لازم ابلغ ابو الولاد. لكن انت مع ابو الولاد انت بتقولي له انا ما اتفقتش ولا انا ما قلتلهاش اصلا ايوه ولا لا غير لما ارجع لك. هنا انت هو اللي هيقول لي يا حبيبتي ليه ازاي وانا همنعك عن اهلك، وانا همنعك انك تزوري خالتك التعبانه ولا مش عارف مين ولا مين ولا حتى كانت صديقه ليكوا. الراجل لما يحس ان انتي مدياله وضعه، برستيجه، قوامته، حقوقه، من الاخر كده انتي بتشبعي غروره. يا سلام، انتي هتكوني عنده تاج كده، انا الست دي عمرها ما ضايقتني، انا الست دي طول عمرها بتسمع كلامي، انا الست دي عندي زعلها بس مجرد انها تزعل او حاجة تضايقها بالنسبة لي انا القيامة قامت. ان شاء الله بإذن الله اعملي ده، ويا رب تكوني كده مبسوطة وسعيدة معاه. وسيبك بقى من الستات احنا قلنا او من الناس او من الفريق اللي بيقعد يقولك راسك براسه واوعي يخلي كلمته تمشي عليكي، وهو مش عشان جوزك انتي، لا انتي مجرد انك بتطبخي له ده تكرما منك، انتي المفروض لا تعملي ولا لا. حبيبة قلبي يعني الحياة زي ما انتي عايزة تاخدي لازم تدي، ولازم زي ما انتي عايزة يتعملك اللي نفسك فيه اللي قدامك ده كمان نفسه في كده. الحياة مش اخد بس، الحياة اخد وادي. اتمنى لك حياة مليانة يا رب خير وسعادة، وسيبك من فريق راسك براسه. والسلام عليكم ورحمة الله.